السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ديما الإخوان، الفيديو في مواضيع مهمة، مواضيع مختلفة متنوعة واللي دائما كتهم الجالية. اللي كيشوف فيكم لأول مرة القناة ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش تبقاو توصلوا بالجديد، وشكرا. نبداو الإخوان الموضوع الأول واللي كيتعلق بالجرين باس. فبالنسبة للناس اللي مازال ما دايرينش التلقيح، يعني النيوفاكس، فالحكومة الإيطالية الإخوان كتدرس، كدير بعض الاحتمالات اللي غادا تعلنهم رسميا نهار الجمعه فيما يخص الجرين باس، باش هذا الهدف كله وهذا الشيء كامل الاخوان باش تزيد تزير الناس اللي ما دايرينش اللقاح يمشيو يتلقحوا. من بين هذه الاحتمالات الاخوان اللي كتدرس فيها حاليا الحكومه الايطاليه هو انهم ينقصوا من المده ديال الجرين باس من عام حتى 9 شهور، ويديروا لوك داون على الناس اللي ما دايرينش اللقاح. وهنا بغاو ياخذوا القرار اللي خداته النمسا، وهو اللي ما دايرش اللقاح، يعني الناس اللي ما ملقحينش ما عندهمش الحق يخرجوا من الدار الا للخدمه او لا سبيزا، يعني يمشيو يتقداو، او شي حاجه مستعجله. يعني كيف ما كان في الايام الاولى ديال الحجر الصحي، الوقت اللي كطبق كيديروا اللوك داون، كيديروا هاد القرارات هادو، يا اما تمشي تخدم او لا دير لا سبيزا، او تكون عندك شي حاجه يعني مستعجله. اللي ما ملقحش يعني ما عندوش الحق يخرج من الدار ديالو الا لهاد الحوايج هادو، يعني اما يمشي يخدم ولا لا سبيزا ولا شي حاجه ضروري خصها تخرجوا من الدار. يعني مثلا كانسان مثلا اللي كتهم الصحه ديالو غادي للمستشفى او شي حاجه اللي مهمه ضروريه، هادو بالنسبه للناس اللي ما ملقحينش يعني غيطبق عليهم اللوك داون. وراه جا طبقاته النمسا خدات هذا القرار هذا. حاليا دابا الناس اللي في النمسا ما كيمشيوش ما كيخرجوش من الدور ديالهم الا الناس اللي ما ملقحينش، يعني كنتكلموا على الناس اللي ما دايرينش التلقيح الا لهاد الحوايج هادو، اما يمشي يخدم ولا لا سبيزا ولا شي حاجه كتهم، يعني شي حاجه اللي مستعجله عنده. وهذا الشيء دابا اللي حاليا اللي كتدرس فيه الحكومه الايطاليه، باغا تخدم عليه حتى هي. اللي ما دايرينش اللقاح الاخوان، من بين القرارات اللي بغات كتخدم عليهم الحكومه الايطاليه هو ان الناس اللي ما دايرينش اللقاح ما يدخلوش للبار، ما يمشوش للمطاعم، للسينما، الملاعب والمسارح. حتى يكون عندك الطامبوني ما يمكنلكش تدخل للبار. واخا يكون عندك الطامبوني ما تدخلش للبار، ما تمشيش للملعب، ما تمشيش للمسرح، ما تمشيش للسينما، ما تمشيش للريستورانت. يعني خاصك ضروري دير اللقاح. كيف قلت في البدايه ان يعني الحكومه كتحاول تزير الناس وما تبقاش تشجعهم على حساب الطامبوني، يعني باش تعيش حياتك عاديه، تخرج وتدخل وتمشي للبار وتمشي للمطعم، تمشي للمسرح، تمشي للملعب ديال الكره، تخدم، مهم دير اي حاجه وانت ليبر، خاصك ضروري دير اللقاح. وغالبا الاخوان هذا الاسبوع هذا غادي يدخلوا 5 ديال الجهات للون الاصفر، لان يعني الحالات بداو كيتزادوا، بداو كيرتفعوا هنا في ايطاليا وحتى في بعض الدول المجاوره. على الاقل ان في ايطاليا مازال الاوضاع مازال باقا مزيانه، يعني مقارنه مع المانيا او النمسا، فالاوضاع في المانيا راه كارثيه، لان حاليا كيسجلوا تقريبا 40,000 50,000 حاله. وحتى الحكومه الالمانيه قالوا باننا خصنا ناخذوا ايطاليا كمثال، يعني كل دوله كتقلب على دوله اللي كتطبق قرارات اكثر منها. المانيا قالوا بان خصنا ناخذوا ايطاليا وناخذوا من عندها القرارات ديالها والاجراءات اللي دارتهم باش حدات من الارتفاع ديال الفيروس هذا. وفعلا انا ايطاليا بمقارنه مع بعض الدول في اوروبا، يعني ايطاليا راه افضل منهم بكثير. كيف قلت افضل من النمسا، افضل من المانيا، افضل من هولندا، افضل من بريطانيا، افضل حتى من فرنسا وبعض الدول الاخرى. هذا القرار الاخوه اللي دارت النمسا يعني نجح ليهم. هذا هو علاش ايطاليا دابا حاليا كيفكروا فيه. نجح ليهم لان غير في هذه الايام القليله اللي النمسا طبقوا تقريبا دابا يومين او 3 ايام باش النمسا خدمات عليه، على هذا القرار هذا ديال الناس اللي ما ملقحينش يطبق عليهم اللوك داون. راه تقريبا ناس كثيره شدات الموعد على باش تمشي تلقح، وناس كثيره مشات تلقحات، لان ماشي في المصلحه ديالهم انك دير طامبوني وتمشي تخدم به وترجع، او لا تمشي دير لا سبيزا وترجع، او لا تكون عندك شي حاجه مستعجله باش تخرج وترجع للدار. يعني ما يبقاش عندك الحق انك تخرج للشارع عادي، يعني غيرجع اللوك داون على الناس فقط اللي ما دايرينش اللقاح. فلذلك الاخوان نتسناو نهار الجمعه ان شاء الله باش نشوفوا القرارات الرسميه اللي غادا تطبقها الحكومه الايطاليه. فيما يخص الموضوع ديال البونوسات الاخوان، فكيف ما تكلمنا البارح الاخوان على حساب الرام الرات 4، وقلت ان الوقت اللي كيوصلك لي زيتي، يعني كيجيك الميساج مع الانبس وكتلقى اللايك بالاخضر، يعني راه الفلوس ديالك راه يعني راه مقربوا باش يوصلوك. فعلا الاخوان انا اليوم رسميا راه بداو كيرسلوا الاخوان والاخوات، يعني الانبس بدات كترسل الاخوان والاخوات الميساجات على حساب الخلاص الرام الرات 4، واللي غادي يبداو ان شاء الله رسميا نهار 23
شهر 11 يعني الاسبوع الجاي. يعني كما كنا تكلمنا من قبل بان راه الانبس كان دارت واحد الميساج واخا ما حددش فيه التاريخ، ولكن قالت بان راه اخر اجل باش الناس تخلص على حساب الرام الراط 4 هو اخر شهر 11. فعلا اخوان انا اليوم راه بداو كيتوصلوا الاخوان والاخوات بالميساجات اللي فيهم الخلاص، يعني التاريخ ديال الخلاص اللي هو 23 شهر 11 ان شاء الله. بالنسبه للبونوس 800 اورو الخاص بالجينيتوري سيباراتي، يعني الازواج كيكونوا فارقين يا اما سيباراتي او ديفورسياتي، المهم ما كيكونوش عايشين مع بعضياتهم، وكيكون الزوج مفروض عليه انه يخلص المانتينيمنتو النفقه ديال الاطفال ديالو. فهاد البونوس الاخوان كانت حطاتو الحكومه في ديكريتو سوستينيو، ولكن باقي ما تطبقش، باقي ما طبقاتوش. ف يعني اخر الاخبار ديال هذا البونوس هذا هو نهار 21 شهر 12 غادي يحطوه في يعني في بين القوانين اللي غادي تطبق ان شاء الله في 2022. هذا البونوس الاخوان هو خاص بالازواج اللي مفارقين كيف قلت، يعني والزوج علاش داروا البونوس هذا؟ باش يعاونوا به الازواج، يعني الزوج يعاونوه باش يخلص النفقه ديال الاطفال ديالو. ولكن من بين الشروط ان باش الزوج يستافد من هذا البونوس ديال 800 اورو واللي غادا تاخذوا الزوجه من طبيعه الحال اللي غتاخذ النفقه ديالها، من بين الشروط المهمه هو ان خاص الزوج يكون كان كيخلص من قبل، يعني قبل ما المشكل ديال الكوفيد خاص الزوج يكون كيخلص هاد المانتينيمنتو النفقه، ماشي اللي ما كيخلصوش من قبل ما عندهمش حق باش يستافدوا من هاد البونوس ديال 800 اورو. الناس اللي كانوا كيخلصوا ودابا عندهم حاليا واحد لا ديفيكولتي، لقاو بعض المشاكل في الحياه ديالهم بسبب ديال الكوفيد، يا اما الخدمه ولات قليله عندهم، يعني السيبانديوم ما بقاش كياخذ مزيان، او لا ما بقاش خدام مثلا الكونطرا سالات، او لا مهم ظروف يعني خلات اثرت عليهم هذه الجائحه هذه، او لا كان عنده شي اكتيفيتا داير شي مشروع مثلا والمشروع ما بقاش خدام بسبب ديال الكوفيد. مهم سبب من الاسباب في هذا الوقت هذا ديال الكوفيد، ماشي قبل من الكوفيد، يعني كيكون عنده سبب، يعني هذه الجائحه اثرت على المداخل ديالو وما بقاش قادر يعطي المانتينيمنت وما بقاش قادر يعطي النفقه للزوجه ديالو، فعنده الحق انه يستافد ان شاء الله من هذا البونوس هذا اللي هو البونوس ديال 800 اورو جينيتوري سيباراتي، واللي غادي يكون ان شاء الله ابتداء من 2022. على اي الوقت اللي غادي يعطيو التاريخ بالضبط الاخوان امتى غادي ينطلق هذا البونوس هذا ويعطيونا السيتو باش الانسان يمكن له يدفع الطلبات، فغادي نعلمكم به ان شاء الله. بالنسبه لاسيني اونيكو فيلي بونتي الاخوان الريديتو دي تشيتا دينانسا، كيف تكلمنا انا الخلاص اللي غيوصل دابا غيوصل بالنسبه للناس اللي كياخذوا دخل المواطنه الخاص بلاسيني اونيكو فيلي. المشكل فين كاين الاخوان؟ راه بزاف ديال الاخوان البارح توصلوا بالفلوس ديال لاسيني اونيكو، وكاين بزاف ديال الناس وحدين اخرين مازال ما توصلوش، وكاين اللي توصلوا به حتى اليوم في الصباح، ولكن كاين بزاف ديال الناس باقي ما خداوش. المشكل باش نوضحها الاخوان، المشكل فين كاين؟ المشكل راه ماشي في الانبس، المشكل حاليا كاين عند البوسطه، لي بوستي كنعرفوا الريكاريكا ديال شارينازا كتاخذوها مثلا من البوسطه الى غير ذلك، الناس كتمشي تجيب لاسكيده هي اللي مكلفه، لي بوستي الانبس كتصيفط الفلوس لي بوستي، ولي بوستي هما اللي يفرقوا على الناس، هما اللي كيديروا لك الفلوس في لا ريكاريكا ديالك، هما اللي كيعطيوك الفلوس ديال لاسيني اونيكو بونتي، ماشي غير لكم نتوما صحاب الريديتو كيعطيو واحد، يعني كاين بزاف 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 ديال البونوسات كيجيهم نهار واحد، الفلوس كيوصلوهم مره واحده، خاصهم يعطيو لهاد الناس هادو لهاد الناس ويخلصوا، وعندهم حتى هما موظفين وحدين اخرين، فلهذا البوسطه كتلقى مشكل فاش كيتراكم على هاد الحوايج هادو. فالمشكل فين كاين الاخوان؟ كاين في البوستي حاليا، يعني هما اللي تعطلوا على الناس في الخلاص، وعلى حساب الامس قالت بان الفلوس كلها الخاصه بالريديتو دي تشيتا دينانسا، يعني بالنسبه للناس على حساب لاسيني اونيكو بونتي راه صيفطاتهم البوسطه، والبوسطه حاليا خاصها تفرق الفلوس على الناس، يعني مساله وقت راه غادي توصلوا بالفلوس ديالكم ان شاء الله. بالنسبه للاخوه اللي كيسولوا واش عندك الحق ندفع، يعني انسان كيسول واش عندي الحق ندفع الطلب ديال الريديتو دي تشيتا دينانسا، يعني داخل المواطنه واخا كنشد لا ناسبي، يعني انسان كيشد لا ديزوكوباسيوني اللي هو لا ناسبي، واش عنده الحق انه ياخذ ريديتو دي تشيتا دينانسا داخل المواطنه؟ فعلا واخا تكون تاخذ لا ناسبي عندك حق انك تعمر الريديتو دي تشيتا دينانسا، ولكن كيجيك المبلغ ديال ريديتو دي تشيتا دينانسا كيجيك ناقص لانك كتشد مساعده واحده اخرى اللي هي لا ناسبي. من بعد الوقت اللي كتسالي لا ناسبي الاستفاده ديالو، من بعد عاد كيقادوا لك الخلاص ديال الريديتو دي تشيتا دينانسا اللي هما راهم كومباتيبيلي، يعني عندك حق تشد هذا وتشد هذا.
بالنسبه للخلاص الخاص بالبنسيون الاخوان، فغادي نتكلموا اليوم رسميا على تاريخ الخلاص بالنسبه للاخوان والاخوات اللي كيستافدوا من البنسيوني. البارح بالليل طلع رسميا التاريخ ديال الخلاص من عند البروتيزيون تشيفيلي. الخلاصه الاخوان ديال البنسيوني اللي غادي يكون هذا الشهر ديال هذا الشهر 11 ان شاء الله، اللي هو الخلاص ديال شهر 12. كنعرفوا ان مده هذه دائما كيسبقوا شهر بشهر، مثلا شهر 11 خديتوه في شهر 10، شهر 10 خديتوه في شهر 9، فلهذا حتى شهر 12 ان شاء الله غادي تاخذوه في شهر 11 يعني الاخر ديالو رسميا الاخوان. هذا الشهر هذا غادي يكون فيه تريديتشيزيما، وغادي يكون فيه البونوس ديال 155 اورو ادجونتيفو، وغتكون فيه الكواتور دي تشيزيما، يعني بالنسبه للناس اللي كيستافدوا منها بطبيعه الحال. الخلاصه الاخوان غادي يبدا ان شاء الله نهار 25، يعني التواريخ غنتكلموا عليها هي تواريخ رسميه من عند لا بروتيزيوني تشيفيلي. الخلاصه الاخوان غادي يبدا نهار 25 شهر 11 حتى الواحد شهر 12. بالنسبه للناس اللي كتخلص كونطانتي، يعني كتمشي وكتاخذ الفلوس كونطانتي، واللي كيمشي دائما مع الحروف. هذا الشهر الاخوان الحرف ا حتى البي غادي يكون نهار الخميس ان شاء الله 25 شهر 11. الحرف ديال تشي حتى الدي، يعني فاش كنقول تشي الدي يعني ما بيناتهم، مثلا لا اي لا كابا الى غير ذلك. لا تشي والدي غادي يكون نهار الجمعه، يعني فاش كنقولوا تشي والدي يعني الحروف الخاصه بالاسم العائلي، يعني الحرف الاول ديال الاسم العائلي كيكون فيه مثلا لا تشي والدي غيكون نهار الجمعه 26 شهر 11. لا اي ولا كابا غادي يكون نهار السبت 27 شهر 11، ولكن فقط السبت الصباح الاخوان، لان البوسطه غتخدم غير الصباح يعني غير لا ماتينا. بالنسبه لا ال ولا او لونيدي ان شاء الله نهار 2 29 شهر 11. بالنسبه للبي والار غادي تكون نهار 3 ان شاء الله 30 شهر 11، والاس ال زيتا غادي يكون نهار الاربعاء يعني نهار 1 شهر 12 ان شاء الله. هادو هما التواريخ الرسميه الاخوان الخاصه بالبنسيوني اللي كيتخلصوا من لابوسطه. بالنسبه للاخوان والاخوات اللي كيتخلصوا من البنك غادي تسناو حتى نهار 1 شهر 12 ان شاء الله. اي اسئله الاخوان عندكم خليوا لي في التعاليق. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.